تصلين؟ شوف، انا دائما اقول فد شيء، ان الله لا ينظر الى اعمالكم بل ينظر الى قلوبكم. طول ما اني قلبي نظيف، ما عندي نية سوء باتجاه احد، ما احكي على احد، ما اخذ غيبة احد، احب اساعد الناس، فمو معناها انه الصلاة راح تدخلني الجنة يعني 100%. اي، انا اسمع اغاني بس انا احب الله. ايش علي بالموضوع؟ ماكو حكي، اللي يحب الله ما يسمع اغاني، خلاص هي هاي. صحيح انا ما اصلي بس انا اساعد الفقراء. شنو هاي؟ الله ما يريد منك تساعد الفقراء، الا يقول لك هيك لا تساعدهم. عم يصلي، الصلاة عمود الدين، ورا ما اصلي روح ساعد الفقراء. لا لا، انا عندي اعمال خيريه، انا قلبي طيب. شو انا قلبك طيب؟ ذاك لا، انا قلبي طيب، مو ذا قلبك طيب. انا لك تصلي. لا لا، مو انا قلبي طيب. شنو انت قلبك طيب؟ ادري قلبك طيب، انا شو عليه بقلبك؟ الله يقول لك صلي، الله ما يقول اللي قلبه طيب، قلبه طيب شنو؟ قلبك غصبا عليه قلبك طيب، ايش تريد؟ سلمني انت تريد؟ طبعا قلبك طيب، يعني والله حلوة، والله شنو قلبه طيب؟ قلبك طيب شنو؟ واذا قلبك طيب انا شو عليه بقلبك؟ انا اريدك تصلي، اريدك تقرا قران، اريدك تترك الحرام، اريدك ما تاخذ غيبه، لا لا، مو كذبه بيضة. شنو كذبه بيضة؟ ماكو كذبه بيضة وكذبه سوداء وكذبه بنفسجيه وحمراء، هي كذبه كذبه، لا لا، مو كذبه بيضة هاي، ماكو كذبه بيضة.